السلام عليكم الاخوان، لاباس عليكم؟ مزيانين كلشي وهذاك الحمد لله. بلا ما نطول عليكم، شنو عارفين على المنصة الرقمية ديال نارسا؟ المنصة الرقمية شي حاجة جديدة في تعليم السياقه. الدور ديالها هو باش انت كتمكن لك باش تقرا عن بعد، يعني تقدر تكون في الدار ديالك وتقرا واخا. الحاجة الثانية باش كنتفاداو نقراو في دوك les applications اللي ما عندهمش مصداقية طبعا، وفيهم الاغلاط وفيهم بزاف الحاجات. يعني باش كنحيدوا من هذا المشكل هذا عطونا واحد الحل، يعني واحد الحل وسط مزيان. هاد المنصة هذه قلنا الدور ديالها هو هذا اللي قلنا دابا، ولكن كنجي نسولو واش اي كان يقدر يدخل لهاد المنصة هذه. غنجي نقول لك لا. شكون اللي يقدر يدخل لهاد المنصة هذه؟ اللي يقدر يدخل لهاد المنصة هذه هو اللي كيكون مسجل مؤسسة ديال تعليم السياقه، يعني كتكون انت مسجل عندهم. يعني النهار الاولاني اللي غتسجل كيسجلوك طبعا في ال système ديالو، وكيجيو وكيعطيوك الكود ديال المنصة باش انت ملي كتكون في الدار ديالك مثلا بغيتي تراجع شوية كتدخل داك الكود وغتدخل لهاد المنصة هذه. هاد المنصة هذه باش كتكون بعدد كبير من المحاور، فيهم الدروس ديال كلشي، ديال السلامة الطرقيه، وفيها المخالفات، فيها التشوير الطرقي، وفيها المركبة، وفيها بزاف الحاجات مزيان، وفيها امتحان تجريبي حتى هو مزيان. انت ملي كنعطيك الكود ديالك كيمكن لك داك الكود تقرا عن بعد في الدار ديالك، ولكن حنا اللي كنفعلوا لك الحساب ديالك وحنا اللي كنعطلوه لك مزيان. غتقول لي انا غنقول لك، ماشي انت غتقول لي، غنقول لك باللي انت ملي كتكون كتقرا في الدار راه حنا كنشوفوا شنو قريتي، يعني كنشوفوا فين عندك الناقص وفين عندك مزيان وكذا، شنو الحاجات اللي ما جاوبتيش عليهم، شنو الحاجات اللي جاوبتي عليهم وكذا واخا مزيان. يعني حنا كنتبعوك من هاد المنصة هادي واخا انت كتكون كتقرا في الدار ديالكم مزيان كما قلنا. ولكن كيفاش نقدر نخدم في هاد المنصة هادي؟ قلنا هضرنا ملي كتمشي للمؤسسه كتسجل كتعطيك الكود ديالك، هادي اتفقنا عليها. غنجي هنا قلنا هاد المنصة هادي المنصة الرقمية قلنا كتسمى permis.narsa.gov.ma، هذه هي المنصة. كيفاش نقدر نخدم فيها؟ انا دابا نوريكم كيفاش نقدر نخدم في هذه المنصة. يلا بقاو معايا مزيان الاخوان. كما قلنا نشوفوا الطريقة كيفاش ندخل لهذه المنصة هذه وكيفاش نقدر نخدم فيها. قلنا كندير permis، هي هذه permis.narsa.gov.ma، هي هذه. كما كتشوفوا شنو عندي هنا؟ عندي الفضاء المهني، يعني حنا ما كتهمناش هذا الفضاء هذا، يعني هذه البلاصة هذه ما عندنا لاش ناديو فيها واخا. غنجيو الفضاء ديال المترشح، هادشي اللي كيهمك انت هو هاد البلاصة هادي هاي واخا. يعني مادام انا مشيت للمؤسسه ديالي اللي مسجل فيها عطاوني الكود ديالي، كنجي هنا كندير الولوج الى المنصة الشريف مزيان. شنو غيطلع لك هنا؟ شنو غيطلع لك هنا الشريف؟ غيطلع لك هنا الاسم ديال الدخول طبعا، وكيعطيك كلمة المرور يعني الكود مزيان. انا نكون déjà عندي هادشي هذا، غيكون عندي déjà واخا. غنجي ندخل بالسميه ديالي، قلنا كندير السمية ديالي ما خصنيش نغلط فيها كما عطاوها لك في المؤسسة. اها ها حنا غندخلو ونشوفو مزيان. شنو كيطلع لك هنا؟ كيطلع لك هاد التصويره هذه كما هي. كتجي هنا كتلقى السمية ديالك، كتلقى السمية ديالك مزيان. لحد الان فاهمين. في غنمشي ها فين شنو سميتها هادي؟ محاور ديال التكوين. وما هادو هما محاور ديال التكوين. شنو غندير؟ اول حاجة نبدا بها، نبدا بالطريق. ندخل الطريق مثلا نبسطوا الامور. شنو عندنا هنا؟ عندنا العلامات. ها هما ملي نقراهم كاملين. مثلا بغيت نقرا هذه غنتكي عليها وغنقرا، ساليتيها فهمتيها دوز لوحده اخرى، ساليتيهم كاملين هادو اجي دير واحد الامتحان تجريبي، شوف راسك واش فاهم، واش فهمتي مزيان ولا والو. راه فيه الصوت فيه كلشي، صافي تبقى تجاوب باش شنو يعني كتمتحن راسك، كتشوف راسك واش فهمتي داكشي اللي دوزتي ولا والو. مزيان. ملي غنسالي دابا شنو درنا؟ شفنا الطريق ياك. ملي غنساليو منها نشوف راسي انا فاهم، غندوز عاوتاني قواعد السير نفس الشيء. ملي ندوز هادو كاملين غنجي ندير عاوتاني واحد الامتحان تجريبي عاوتاني، وانا غادي معاهم بهاد الطريقة هادي تنساليهم كاملين. ملي غتساليهم كاملين شنو غيبقى لك؟ غيبقى لك الشريف امتحان تجريبي. يعني هنا غيبقى لك امتحان تجريبي بحال امتحان بحال شنو كندير؟ غيقول لك هاد العلامة كتعلم على منعرجات متبعة، خطر تطور الحصى، طريق كتزلق. ها هي عندي واحد الطوموبيل تما بحال اللي كتشطح، غنجي نشوف ندير لها شنو فيها، طريق كتزلق، ندير موافق. مسموح نجاوز حمولة القصور مشار ليها في شهادة التامين، المسافة قصيرة ما مسموحش برا، غنقول لك لا. عفوا، يعني غنجاوب بحال امتحان بحال. يلا بهاد السرعة هو كيسولك على مسافة الوقوف شحال؟ باقي هي 120 12 في 12 شحال كتعطيك؟ 144 الشريف. الطريق غتضياق بالجوانب بزوج، على اليمين على اليسار. ها هو شوف، شتي الخط اللي داير ها هو، يعني على اليسار، وكنجاوب وانا غادي معاه. واخا مزيان. يعني هادشي كامل ديك الساعة كنا تسالي هادو، ديك الساعة تبقى تخدم غير امتحان تجريبي. وهادشي كاين هادشي اللي كاين في المنصة، وحتى حاجة ما صعيبة، والولوج ديالها ساهل، وداكشي اللي تحتاج كامل كاين فيها.